الساعة 6:30 باش نمشيو نتعشاو. ورينا مع ال outfit نتاعك. خليني بركة طيرت لي المنظر. شيهمنا فيهم يا بنتي، احنا نشوفوا كل العباد الباهية، القلوب اللي باهية. نعرف فما عباد محلاهم وقلوبهم باهية وربي يبارك لهم، وانا قلت اللي باش تقول اي commentaire خايبة وباش تتبلوكه معناها زي شفنا فيهم. déjà هي عمرها اللي كتبت لي اول مرة تدخل القناة ما لقات ما تعمل سايبت شويه. كان سمعت الفيديو كامل. اي voilà، هي مش الغاية نتاعها انها تسمع، الغاية نتاعها انها تسيب العقد نتاعها في قلبها. اي انا قلت اللي احنا ضحينا تعمل مش لي لازم تضحي. شهمنا فيها ما شهمنا فيها، احنا جايين باش نرتاحوا باش نعملوا شوية جو، احنا ضميرنا مرتاح، نحنا نعرفوا ارواحنا شنو عنا وما عناش. شفنا فيهم العبيده. يورينا ال outfit يا عيني. شوفوا معقب. بسم الله ما شاء الله، قل هو الله احد على مينتي ما شاء الله. صح صح، عندها سنين ما تلبسش روبه، راني اقنعتها باش تشري روبه كي بالسيف. يا اخي توا كي شريت الروبه هذه عجبتها على الاخر، اقتنعت قالت ما عادش نلبس جبه. ايه احنا ماشيين باش نشريو جبايب يا اخي، قالت لي علاه ما تشريش روب في بلاصة الجبايب ولا كيف. ما كنتش عندي الجرأة اني نقيس. لا خاطر LC Waikiki معناها تعرف موديلاتها حلو. وهذه الشركة اللي انا شريتها لها من جولياس. كي تمشيو LC Waikiki راكم كي تاخذوا القطعة تلبسوها طول اوبا تلبسها déjà ما قسناهاش راهو. اي من غير قيس. وروحت للدار قست الحمد لله ما رجعت حتى شيء ما لقيت. الحمد لله. اي وريهم ال outfit نتاعي انا. ما هذه زيد الروبه انا شريتها من LC Waikiki وما وريتها لكمش. تفكروا وقتها قصتك الروبه البيضاء قلت لكم راني مش كلهم ما همش يسمعوا فيا غادي. هذيا وقتها مشينا وشفتوا كلكم الروبه البيضاء ذيك وعجبتكم، هي وقتها شريت الروبه هذه. اما راهو بلاش ceinture، هي زادتها ceinture. اللي شريتها وقتها في العيد من عشان رمضان. وهذه قصة. اما الروبه حلوة. من جوج ب 35 ولا زدتي مع ال sac هيك نوريك. هذه زيد ما وقتها خديته ب 35 وانا هذا خديته ب 35 من جايس. ان شاء الله كل واحد ربي يعطيه على قد قلبه، هذاك اش يقول الواحد اللي قلبه باهي راهو بقدرة الله ربي باش يعطيه على قد قلبه. الحسود لا يسود. يسكت ما هاي نهبطوا على الدروج. ها البنات في بالنا احنا معناها جايبين معانا الجيل وجايبين كل شيء حاسيلو الناس في بالنا، يعني احنا وحدنا يا اخي نلقاو مراة جايبه معاها الكيسان وجايبه معاها المغرف، معاها صغار ولاد ولده، جات نحات المغرف انا الحق نتاع ربي هزيت مغرفتي غسلتها، انا هزيت مغرفتي غسلتها وهي جابت معاها المغارف. قلت هذيا فاتتني انا بصراحة، جبت مغرفه والله جبت مغرفه كبيرة وجبت مغرفه صغيرة، اما ما هبطتهمش معايا في ال réception. تبارك الله والله الراحة والاستجمام. والله عمكم منجي تعب يبدا تعب مسكين والله رقد على البحر حاسيلو. نفرحوا احنا كيف نخرجوا خرجه كيف هكايا. و en plus فما عباد راهو ما تفهمش. انا قلت لكم في الفيديو قلت لكم رانا احنا كل عام معناها ناخذوا ال congé نتاعنا في جمعه العيد، خاطر الجمعة هذيك نتاع العيد تطيح فيها الخدمة، فهمتوني؟ donc نستغلوا انه الوقت هذاك يبدا ما عندناش charge كبير نتاع خدمة وناخذوا ال congé نتاعنا annuel. donc voilà. وزيد فما ما حكيت لكمش كل شيء، رانا احنا قلنا لكم اول حاجة معناها انولينا المشية نتاع جربه نتاعنا اللي هو معناها هذيك جمعه جربه جمعه sacrifiée عندنا نحن في العام. هذه حاجة. ثاني حاجة حاسيلو. ثاني حاجة شنو اخر قلت لكم ريتو هذه ال réservation لهنا رانا قعدنا يابا فك علينا فك علينا محمد خويا من الخارج. يا اخي بابا ما ياخذش congé جملة، فما حاجة ما عندوش ما ياخذش congé حتى السبت ولا حد. انسان خدام يخدم على روحه. احنا نفرحوا كيف يحب هو يمشي لبلاصه هكا باش يرتاح وكل، نفرحوا ونمشي. الحمد لله الكلنا majeurs et vaccinés، الحمد لله يا ربي مضحين وعلوشنا، الحمد لله يا ربي فرحنا بيه ناس. عندهم وليدات صغيرين اهم منا نحن. مش فما واحدة تعمل انتم منين تجيبوا فلفل؟ تو هي عايشه في الخارج 3 سنين وباغضتنا احنا كيفاش جينا نحب نقول لها والله ربي كل واحد ربي قلبك مسود، والله ربي لا يعطيك قد كبر قلبك تو ربي يعطيك. عسلامة. اليوم قالوا لنا فما قالة علينا وعليك. Black and red. وي هذا برو صايم ولا؟ صايم بلا اي والله لا شنو هي الصوص اللي حطيتها من فوق؟ Yes. Merci beaucoup. فما شيء شنو المناسبة؟ فهمت على العيد كما عملوا في عيد الأمهات، هذا بمناسبة العيد حبوا يعملوا للعباد. صور شنو؟ ما فهمتش. gâteau roulé، gâteau roulé، gâteau roulé. الجالا معي الليلة نقعدوا في بلاصتنا، نحاولوا نبعدوا شوية على بعضنا pour votre sécurité. عايشكم باش نبداو. اول حاجة باش نبداوها عندنا une petite surprise مع l'équipe animation نتاعنا. Before we start we have a small surprise for you with our entertainment team. Now we start with the first number. with a singer. Ladies and gentlemen, in a few seconds we will start our evening program. Before we start, we would like to remind you that this year we have fun according to the COVID-19 regulations. For your safety, please keep the distance of 1.5 meters. Of course, this does not apply to people traveling together. Meine Damen und Herren, in wenigen Sekunden starten wir mit unserem Abendprogramm. Bevor wir anfangen, möchten wir euch daran erinnern, dass wir dieses Jahr gemäß der Covid-19-Regeln Spaß haben. Für Ihre Sicherheit bleibt bitte im 1,5 Meter Abstand zueinander. Dies gilt natürlich nicht für die Menschen, die zusammenreisen. Spreading the news, I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes, come on, are melting away, are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll. Did you like the singer tonight? Jacques, you will come next to me here, all the way from South Africa. Please, big applause for Nuri! Okay, we just now will have a short time for our entertainer. They will go to change and then they are coming back here to make atmosphere for you. تو juste عندنا دقيقة مع les animateurs نتاعنا باش نمشيو يبدلوا حوايجهم ويعاودوا يرجعوا لهنا باش نعملوا جو الناس الكل مع بعضنا. Alors نبداو مع دي جي حلمي. دي جي حلمي will play for us a little bit music. Then enjoy. Just please take care about the distance please. Okay? الناس الكل بربي نردوا بالنا juste على distance ونبعدوا شويه على بعضنا والناس الكل نعملوا جو، نجموا حتى في بلايصنا، نجموا حتى في بلايصنا نشرحوا. Everybody, we can just stand up from your place and we can dance everybody, okay? Enjoy. See you.